ناري. ايه ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو اللي نزلناه امبارحة. اكتبوا لي اراء بالتعليقات اذا الفيديو عم تحبوه ولا لا. واليوم رح يكون معنا الضيف يوسف، ولا تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس تحطوا like واشتراك وتشتركوا. وان شاء الله يعجبكم الفيديو. ويلا تعالوا معنا. ايه. هلا ماما بدها تحط العصيرات، هلا ماما بدها تحط العصير، واذا نحن عرفناه ما بناخذ العقاب، اذا ما عرفناه ما بناخذ العقاب، اذا ما عرفناه بناخذ العقاب. ويلا تعالوا معنا. وهلا رح ندير وجهنا. وهلا رح ندوق. النكهة برتقال. غلط. اي مانجا. ايه عرفتها، هي البيض. استنى. ليمون. الصراحة تفاح. تفاح. ما بعرف ايش غابة الفواكه. ايه استنى. اناناس. النكهة جوافة. صح، yay. جاهزين للطعمة الثانية؟ يلا يلا. برتقال. لا. تفاح. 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 يلا على العصير الثالث. يلا نندى. مانجا. مانجا. نوعين. البرتقال. جوافة. جوافة ومانجا. yay. عصير الرابع، يلا طعم معنا. يلا. ايش تعرف؟ واحد واحد. برتقال. ايش؟ يفت هذيك الحمية. كاتشب. كاتشب. اناناس. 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 خل خل خل. يا يا الخل مو طيب. يا يا. النكهة طعم الخل. طعم الخل. خل. يعني خل. انا حسيتها هذا، حسيتها يا جماعة، هذا حسيتها المانجا واناناس وبرتقال وتفاح. يا جماعة بدي أقول شغلة. أنا حسيتها هيك. طلعوا خل. أنا حسيتها يعني هيك موزة يعني. خل الكبار. فكرتها من الله يستر. أنا يعني حسيتها خل التفاح شي بقرف. هلا العصير الخامس، يلا خلينا. ايش تتوقع؟ خلينا نشوف نشوف. مانجا. مانجا. اناناس. مانجا. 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 الفواكه. الفواكه علبة الحمية. برتقال. yes انا ربحت. ياه ياه. طبعا نكهة البرتقال مميزة وصحية. العصير، يلا العصير رقم 6. مانجا. مانجا. حليب. مانجا. حليب. حليب. برتقال. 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 مانجا. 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 yes انا اللي حسبت. النكهة رقم 7، يلا تعال. بس طماطم عادي، بس طعمه ياع. لا أنا بدي أكل. نكهة رقم 8. فواكه. فواكه. لذيذ. طبعا ما بنقدر نشرب. لا بتشوق. اوه والله والله لونه احمر. I like it. Yummy. Good good. نكهة رقم 9. سوبيا سوبيا سوبيا. حليب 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 حليب. نكهة رقم 10. يلا تعال. لا لا خلص. خل خل. بصل. خشب وحليب. خشب خشب، الواحد بيعرف. فجل فجل فجل. ايش هاد؟ خلينا نعرف. لا بيض. لا. يفتح. ايش هاد؟ شو هاد؟ جن؟ لا أنا قلت فجل. لا يفتح هاي نكهة. هاي هاي. زنجبيل. طبعا النكهة سنجبيل مع الحليب. مو منيح قلتي لي. ابيض ابيض وشغلة صفراء. يا جماعة. ايه ايه بس يمكن. طيب ماما مقلبتنا وحطت لنا مية سنجبيل. مية سنجبيل. لا. ماما مقلبتنا بمية سنجبيل، والله ما طيب ابدا ابدا. وعملت فينا مقلب ذوقتنا النكهة بشعة. طبعا ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، وهدول النكهات اللي شربناها معنا فواكه، معنا جوافة، معنا فواكه، معنا فواكه، معنا تفاح، معنا فواكه. طبعا هلا بدنا نشوف اين النوع اللي عجبنا. الصراحة أنا عجبني الجوافة، أطيب أطيب عصير بالعالم. وانت؟ انا عجبني اكثر شيء نكهة الكوكتيل، كثير كان طيب وحبيته. انا عجبني نكهة المانجا والتفاح. طبعا بحب الاناناس بس اني ما حطيت اناناس. لا تنسوا تحطوا like و share و subscribe. اكتبوا لنا بالتعليقات 3 مرات اسمكم مشان نعرفكم انتم من اين دولة ونتواصل معكم. تابعوني على.